السلام عليكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض أكلة سريعة جدا تنفع في الفطار أو العشاء. هنعمل الشعرية بالسكر، جميلة جدا. هنجيب الصينية بتاعتنا أو الحلة وننزل معلقة كبيرة من الزبدة. معانا كمان 5 معالق من الزيت. ممكن نستخدم سمنة بس أو زيت بس، دي حاجة اختيارية، بس حتة الزبدة البلدي بتدي طعم جميل جدا لأي حاجة بنستخدمها فيها. هننزل بقى بكمية الشعرية، ده كان نص كيلو من الشعرية. هقلب بقى تقليب مستمر بقى علشان تاخد اللون الذهبي. اول ما تبدأ تلون معانا كده وتاخد اللون الذهبي، ونحاول ان احنا ما نسيبهاش علشان مفيش حب منها يتلسع مننا. هو الموضوع كله ما بتاخدش 5 دقايق تقليب و10 دقايق بالكتير قوي تسوية، يعني في خلال ربع ساعة 10 دقايق بيبقى معاكي وجبة سريعة جميلة جدا ومفيدة، بتنفع للفطار أو العشاء بكلها، يعني كبير وصغير، يعني أكلة جميلة جدا محدش بيختلف عليها. وكمان مفيدة، غير ابعدي بقى عن الأندومي والحاجات اللي هي الأكل الجاهز والسندوتشات بتاع بره. دي أكلة سريعة وخفيفة، ما بتاخدش وقت معاكي وبتاخدش مواعين كتير ولا بتاخد غلبة. قلبنا بقى الشعرية بتاعتنا واديناها اللون الجميل دوت، يعتبر هي كده بقت جاهزة معايا. لونها بقى كويس. لو حابين تزودوا اللون في التحمير شوية، دي حاجة اختيارية. انا كده بالنسبة لي هستكفى باللون دوت، يعتبر الغالبية اخدوا اللون الذهبي. هنبدأ بقى نغطيها بالمية السخنة، ما بنحطش عليها ميه كتير يا جماعه. في ناس متعوده ان هي بتشكشك لها ميه من الوقت للتاني، لا انا بحب احط الميه بتاعتي دوبك اغطيها، واحط معلقه صغيره من الملح كتطعيمه ليها عشان ما تبقاش عدبه، لان احنا كده كده هنستخدمها، نرش عليها سكر واحنا بناكلها، فمش عايزينها تبقى مالحه قوي، وفي نفس الوقت ما بحبهاش تبقى عدبه. سنه ملح صغيره كده علشان تبقى حلوه مظبوطه معاكي في الاكل. يا دوبك تغلي حوالي دقيقتين وتهدي عليها النار، وطبعا بتغطيها وبتسيبيها تستوي علشان ما تحتاجش منك ميه. يعني يا دوبك دقيقتين تبدأ تغلي، تهدي عليها النار وتسيبيها تستوي وتشرب ميتها، بتلاقيها مستوية ومفرفرة وجميلة جدا. هي كده بقت جاهزة معايا. ببدأ بقى أقدمها في الأطباق بتاعتي. هنبدأ بقى نقدمها طبعا على حسب بقى طريقة التقديم بتاعتك. في ناس بتحب تاكلها سادة زي ما هي كده بشعرة الملح اللي احنا حطيناها، وفي ناس بتحب ان هي تحط عليها السكر، سواء شوية سواء كتير، دي حاجات كلها اختيارية يا جماعة. يعني صراحة طالعة جميلة جدا والحمد لله، يعني مفرفرة مستوية. اهم حاجة التسوية بتاعتها تبقى كويسة، نبقى مغطين عليها كويس علشان نحكم البخار وما نستخدمش مية كتير. هنبدأ بقى نديها رشة سكر خفيفة كده. السكر ده اختياري، لو حابين تزودوه عن كده ماشي، حابين تدوا رشة بسيطة كده على الوش بتاعها ماشي، حابين ان انتوا تقدموها سادة خالص من غير سكر، دي حاجة اختيارية. اتمنى ان الفكرة تعجبكم، واتمنى ان انا اكون افدتكم باذن الله. مكملين مع بعض في وصفات بسيطة وسهلة، واتمنى ان انتوا تدعموني علشان مش هكبر غير بيكم، ونتقابلوا في وصفة جديدة، والسلام عليكم.